الله
مولانا بأماد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو المهيمن ونحجم ثورا عن ثناء نبينا قصورا وثورا بالمدائن ننل صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والمؤمن. وإن كنت لم أحسن مديح محمد توريد أوراقا بحب قول وإن كاتب المداه يوما وعزته سماتيكم مثل الذين قد أحسنوا. عليه الصلاة والسلام ثم سلامه صلاة ترقينا